وهذا آخر واحد. لك تقبري قلبي، لك قمر قمر. يلا يلا كاتب المحكمة صار تحت. يلا يلا قومي، يلا الكل ناطرك، يلا يلا قومي تقبريني بهالطلة بتجنن. على هالدلع على هلا، تسمي لك شوي. يلا زرغوطة بس عالسكيت. كمان كمان كمان. ماني سامعة، علو. أنت الزوجة وردة عبد الله؟ نعم أستاذة، نعم هي وردة عبد الله. أنا؟ أنت الزوج موفق الدكة؟ بذات نفس سيدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا العاشق السيء الحظ، نرجسة لي وأخرى علي. قولي وراي يا بنتي، زوجتك نفسي على كتاب الله وسنة رسول الله. أمر على ساحل الحب، ألقي السلام سريعا، وأكتب فوق جناح الحمام رسائل مني إليه. كم امرأة مزقتني كما مزق الطفل غيمة، فلم أتألم ولم أتعلم ولم أحمي نجمة من الغيم خلف السياج القصي. محمود، أنا بحبك كتير، بحبك، حياتي ولا شي بلاك، وما في شي بيستاهل إنه يكون بلاك. بعرف إني أصغر من إني أفكر بواحد مثلك، وبعرف إنه أنت مو مثلي، وبعرف إنه عيب علي عم أقول هذا الحكي، بس أنا بحبك.